قال لك كل فكيني. لقيت سمكة؟ اي. كلمت معاك؟ اي. عديل؟ والله قال كل فكيني. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معانا اليوم أشهر شخصية في كوكل. مدينة الدويم، اي. محمود عبد الباقي الشهير كوكل. الكوكل. ايوه. كوكل، السلام عليكم ورحمة الله. والله قال السلام. كيف أخبارك وصحتك؟ والله الحمد لله. يا كوكل، نتكلم معاك بال English ولا بالعربي؟ English. انت اي حاجة English وعربي، صح؟ اي. How are you كوكل؟ والله I am fine. Very fine. Very fine. كوكل، انت بتتكلم انجليزي، صح؟ Yes. فدايرك تقول لي حاجات بالانجليزيه، مثلا الفار بالانجليزي شنو؟ This is a mouse. Mouse، yes. كديسه؟ This is cat. قرد؟ This is a monkey. سمك؟ This is a fish. Fish، okay. طيب يا كوكل، انواع الفاكهه، الموز بالانجليزي؟ This is a banana. Banana. Yes. والبرتقال؟ Orange. Orange، yes، okay. يا كوكل، زمان قالوا حصلت معك مواقف طريفه كده في ثلاجه الموز. أي. تحكيها لنا؟ طوال، اي. اي. زمان ثلاجه الموز، قالوا حصل معك موقف في ثلاجه الموز. أي. طولت جوا ثلاجه الموز. خشيت براي، تركت الموز. اي، احكي لنا الموقف. ما قلت ثلاجة كاملة. من 5 الصباح. خدت ثلاجة كاملة ودوني قدام. قلت انا تركت الموز. انا ادوني كرتونة. اكلت، ادوني البيت، انا دخلت. انا ادوني قروش، قلت لما دخلت جوا ثلاجه الموز قالوا اكلت بطنك كبرت فما قدرت تمرق، صح؟ ما قدرت أتمرق، أي. والله. ما قدرت تمرق. اي. وطيب، برضو من المواقف الطريفة زمان قالوا اكلت طبق بتاع كسره بتاع مرة واكلت، احكي لنا الحاجات دي. ده مرة بتاعت كسره. حاجة فاضمة. حلة كاملة. اي. اي. حله كاملة بتاعت كسره. كسرة. وبرضو قالوا كان صواني الباسطه، برضو قالوا بتاكل كم صينية؟ 3 صينية. 3 صينية. اي. هسي حاليا يا كوكل، انت قادر تاكل الحاجات دي ولا خلاص كبرت؟ باكل صينية. تاكل صينية باسطه؟ اي. بتقدر تاكل كم من الموز؟ يعني كم؟ 10 كيلو. 10 كيلو. أي. بتقدر تكملها؟ كملها. تكملها نهائي. بشير 17. تاني حاجة يا كوكل، برضو ده قال له برضو من المواقف الطريفة قالوا عندك اغنية ظريفة كده امك بتدلعك بيها. ايوه. أي. كده وينغوكو ويكبردي ويبغانغو ويتتو وينغوكو يكبردي. يا كوكل، انت قالوا ريال مدريدي. اي. فزول لو ريال مدريدي بيشجع منتخب شنو في كاس العالم؟ كاس العالم طبعا ما شغال. أنت بيشجع بتشجع أسبانيا. منتخب شنو؟ اسبانيا. بتشجع اسبانيا. اي. فبكرة المباراة النهائية بين اسبانيا والارجنتين، بين ميسي ولامين يامال، انت هتشجع منو في اللحظة دي؟ يا دوب كورسيون. بكره نهائي كاس العالم 2026 بين شيلوا. الارجنتين واسبانيا، انت بتتمنى يشيلوا منه او انت بتشجع يا منتخب؟ اسبانيا. اسبانيا؟ اي. عن اسبانيا، اخر خير. اي. طيب انت كوكر، انت بتكره برشلونة، يعني معروف. انا هلالابي للدين. انت هلالابي. ما شايف؟ وريالابي. شايف الكورة؟ وريالابي. للدين. والله معروف الزول أي. الريالابي أي. بيكره برشلونة او ما بيحب برشلونة. اي. فبالتالي ما بيحب اسبانيا لان اسبانيا لعبتها معظمهم من فريق برشلونة. كويس، ديل. أي. ديل كورتهم كده تك تك كده، كورتنا خمسة كورة جري طوالي. كرة برشلونة كيف؟ كده كده. تيكي تاكا. تيكاكا. تيكي هنا تاكا. هنا نفس كورة جري بس. احنا كورتنا جري. جري. هسي بالنسبة لك افضل لاعب في العالم منو حاليا؟ افضل لاعب في العالم اذا كان بيلعب في ريال مدريد او بيلعب في برشلونة او بيلعب في اي فريق ثاني. الثاني. افضل لاعب بالنسبة لك، انا اديك خيارات، طيب. وريك. اديك خيارات، انا اديك خيارات. كريستيانو رونالدو، اي. ليونيل ميسي، اي. لامين يامال، من الثلاثة دي الافضل لاعب منو حاليا؟ يا نيمان بتاع برشلونة، صح؟ يامين يامال. اي. يعني تتمنى انه يامين يامال يشيل كاس العالم ويشيل جائزة افضل لاعب يشيل ان شاء الله. في العالم. يشيل. يشيل البالون دور. ما اقول مع اسبانيا. آي. يشيل. شكرا لك يا كوكل يا اخي، احنا أي. سعيدين بك شديد. أي. وكانت اطلالة جميلة من شوارع الدويم. اي. ونتمنى لك دوام الشوارع. الصحة والعافية. نضف الخور. بتنظف، شغال في الخور، بتنظف الخور. الخور طوالي اكياس. شايفك قبل كده في الشوارع بجاي بتنظف. منظف بتقولي. يا سلام. باخذ ملح. ايش البيت؟ من الحليم هنا. طيب. اي صح. انا براي. شكرا لك، سعيدين بك شديد شكراً يا جزيلاً. كوكل، واقول كلمة اخيرة للجمهور. الجمهور برا كيف؟ كان از جالكسي باكو 200 جالكسي هي الكبيرة ديك واللبه ديك. اي. برا شجع ترى البحر خور. لا جيت سمك قال لك كل فكيني. لقيت سمكة؟ اي. كلمت معك؟ اي. عديل؟ والله قال كل فكيني، لا بطني دي مسكونة. باكل شيء عيش ما بيجبع والله الا اصيد يجبع. عصير يشبعك؟ أي. بطنك مسكونة عديل. مسكونة والله. مشكور عليك. شكرا لك يا قوقل، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.